بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده كان في مباراة بين الزمالك وبروكسي. أول مرة نسمع عن بروكسي دي، بس سمعنا إن هي كويس، يعني فريق لسه من مواليد 5 سنوات كده وأربع سنين، فطلعت بالتدريج، خدت الدرجة الرابعة الثالثة الثانية، ووصلت للكاس الدور 32 في الكاس. فالجرعة عجبتهم مع نادي الزمالك. طيب نادي الزمالك يعمل ايه؟ فكروا ينسحبوا، ما فكروش، قالوا لا بروكسي هنفوز عليها يا عم بالخمسة والستة وربنا يعيننا عليها وخلاص. لكن المفاجأة بقى النهاردة، مفاجأة النهاردة ان بروكسي وفي ناس في ناس معينة كده بتتفرج على على الماتش النهارده، وبنتكلم في المواضيع دي النهارده، وهو هيشوف الفيديو يعني ماشي، هتشوف الفيديو اللي في بالي. يقول ده فرقة تعبانة، فرقة تعبانة. المحللين يا عم الحاج قالوا ان بروكسي لها ضربتين جزاء، اللي انا كنت بتكلم عليهم واحنا قاعدين مع بعض ماشي، انت عارف نفسك يعني. ليهم ضربتين جزاء وكرة في العارضة وهجمتين ضايعين، ويعني حاجات يعني بسم الله ما شاء الله. وعندهم لعيب من مواليد السبعينات اسمه احمد فهمي، دي طيارة، عامل زي الطيارة كده، رايح جاي رايح جاي، سرعات حاجات كده مش عارف هو بيعمل ايه اصلا في الملعب. اللي عاوز يسرو بيديله، اللي عاوز عرضية بيديله، اللي عاوز كرة بيبصها له، اللي كده بيقطع. فرقة محترمة بصراحة، فرقة بروكسي فرقة محترمة. فرقة بروكسي عملت ايه بقى النهاردة؟ حطمت نادي الزمالك النهاردة حرفيا. بروكسي لو كانت طلعت الزمالك النهاردة كان الزمالك ما قامش تاني، لأن الزمالك بيلعب بنجومه كلها، بنجوم الزمالك كلها يعني، ما عدا بس واحد اللي مطلعينه من الناشئين. بس والله فرقة محترمة. الوكس على الزمالك بس ماسكين لي في الاهلي، وماسكين لي في كهربا، وماسكين لي في الشناوي. العقوبة خليكم في فريقكم. حطمتوا الفريق، ضيعتوا نادي الزمالك، حرام عليكم يا ظلمه يا جولات الدين. والله هو دي الزمالك فعلا. الزمالك لو كان لعب مع النادي الاهلي في كاس السوبر والله العظيم كان شال كتير، كان شال لما قال بس كان هيشيل، وهيخلي حد كمان يجيب معاه اي حد كمان يشيل. فحرام عليكم، حرام عليكم يا اعلام يا زملكاوي، حرام عليكم، ارحموا النادي وارحموا جماهيركم يا اخي. ما عادش في فريق، الفريق فيه نجوم وفيه لعيبه على اعلى مستوى، لكن ما فيش لعيبه ما بتلعبش. هو ده نادي الزمالك. فضيحه ان بروكسي تحرجكم النهارده. بروكسي لا الله احنا عارفينها شركات ولا عارفينها جايه منين، فرقه محترمه فيها احمد جمعه، لا فرقه محترمه بصراحه، فرقه تشكر على الاداء اللي هي عملته طوال ال 120 دقيقه. حرام لعبوا يعني 90، لعبوا 120 دقيقه قصادكم، حرام عليكم حرام. وقت الضايع 90 دقيقة خلصت، النص ساعة كمان خلصت، واخر دقيقة كانوا هيتعادلوا كمان معاكم، حرجوكوا. قالوا العواد في اخر فرصة دي كانت الزمالك لعبت ضربات جزاء والله اعلم كانت هتوصلكم لفين. فانتوا سيبوكم من الناس، خليكم في نفسكم، سيبوكم من الاندية التانية، خليكم في نفسكم، بصوا لروحكم، بصوا للإدارة، اعملوا فرقة صح زي الناس. حرام عليكم، ارحموا الفريق بتاعكم، ارحموا نادي الزمالك وجماهير نادي الزمالك. والله العظيم الواحد حزنان عليكم، حزنان عليكم، حرام عليكم، حرام عليكم فريقكم. والله كانت هتبقى فضيحة، وفضيحة الموسم النهاردة لو بروكسي فازت عليكم، والله كانت هتبقى فضيحة.
انا مش عارف في ايه يعني، مش عارف ليه حاطين دماغكم. على فكره اللي بيقعد يبص للناس بيحصل فيه كده، وهيحصل فيه اكتر من كده. علشان ال الناس الرموز بتاعتكم بتوع نادي الزمالك بيقولوا احنا ما خسرنا كاس السوبر لكن احنا كسبنا كاس الكرامه. هي في حاجه اسمها كاس كرامه يا شويه؟ هقول ايه انا والله العظيم انا ما عارف اقول لكم ايه ولا اعدل لكم ايه. رجعوا نادي الزمالك، خافوا على نادي الزمالك، حرام عليكم، خافوا على نادي الزمالك، حرام عليكم، خافوا على نادي الزمالك. شكرا، مع الف سلامه.